السلام عليكم، مرحبا بكم في محل حسيح، ولاية البليدة، دائرة واد العليق. أحييكم متابعينا الكرام. جبت لكم variété كبيرة في المناقش تاع pistache، بسم الله ما شاء الله، السومة بزاف هايلة. دوك نقول لكم كل وحدة والسومة تاعها، نفوتوا لكم واش نقدروا. أي استفسار تواصلوا معنا عبر الصفحة أو أرقام الهواتف أو عبر الواتساب. كاين هذا في القلوبة يديروا 5,140,000. كاين هكا في ال pistache ثاني يديروا 5,100,000. كاين هذو في الكبار يديروا 6,620,000. كاين هذو ال dessin تاعهم بزاف شباب يديروا 6,160,000. كاين هكا في ال motif هذا ثاني ما شاء الله يدير 7,330,000. كاين هذو في ال style تاع وردة يديروا 7,020,000. كاين هذا style قلب مقلوب، هذا يدير 4,100,000. هذو في ال moins cher يديروا 3,630,000. هذو يديروا 4,140,000. كاين هذو يديروا 4,440,000. أي استفسار تواصلوا معنا، التوصيل متوفر، مرحبا بكم.